صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. رب أسألك صفاء الذهن، وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم، وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب، وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم. رب أسألك صفاء الذهن، وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم، وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب، وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم. رب أسألك صفاء الذهن، وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم، وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب، وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم. رب أسألك صفاء الذهن، وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم، وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب، وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم. رب أسألك صفاء الذهن، وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم، وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب، وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم. رب أسألك صفاء الذهن، وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم، وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب، وأسألك بلوغ أعلى
أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم رب أسألك صفاء الذهن وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم رب أسألك صفاء الذهن وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم رب أسألك صفاء الذهن وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم رب أسألك صفاء الذهن وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم رب أسألك صفاء الذهن وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم رب أسألك صفاء الذهن وأسألك القوة في الحفظ والسرعة في الفهم
وأسألك أن تدلني على الصواب حين الجواب، وأسألك بلوغ أعلى المراتب بالدنيا والآخرة يا رحيم يا رحيم يا رحيم.